Body Mind by نيسا من الاثنين للجمعة 9 صباحا بتوقيت بيروت 6 GMT، وبإعادة 6 المساء بتوقيت بيروت 3 GMT. معي أنا نيسا حج. نصيحتي لليوم هي إنه الرياضة جربوا قد ما فيكن تمارسوها عند الصبح، الصبح باكرا أو قبل الظهر، لسبب واحد هو إنه بخلي لكم جسمكم مضل نشيط وبضل يعطيكم طاقة إيجابية لكافة نهاركم. تابعوني دايما على راديو تموز. Body Mind by نيسا من الاثنين للجمعة 9 صباحا بتوقيت بيروت 6 GMT، وبإعادة 6 المساء بتوقيت بيروت 3 GMT. معي أنا نيسا حج.